السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنات الشرفة، بنات رجال الله، فين ما كنتو، داخل المغرب خارج المغرب، ان شاء الله تكونوا بخير. كما كتشوفوا في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على الوالي الصالح مولاي عبد الله مغار، واش من حساب كيدوز فيه، وكيفاش كتكون الزيارة، وباش نقدر نهار نزور فيه، وعلاش كيحكم، الى ملوك، الى دائرة اللي كتحضر فيه، والوقت والنهار بالضبط، وكيفاش خاصني نزور. هادشي كامل بحول الله سبحانه وتعالى غادي نهضر لكم عليه. كما كنعرفوا كاملين مولاي عبد الله والي من اولياء الله الصالحين، يعني ما شاء الله هذا الوالي اللي جاب نيتو يدي معاه خويسو كما كنقولوا، واللي جا قلب النية راه غادي يدي معاه، اللي جا على الخير يديه واللي جا الشر يديه. مولاي عبد الله بن مغار هو من اولياء الله الصالحين، الحمد لله التاريخ ديالو معروف، معروف مولاي عبد الله بالخير وكذا. نرجعوا للموضوع ديالنا ديال الحال. مولاي عبد الله مغار اللي كنقولوا ما شاء الله من اولياء الله، الحساب اللي كيدوز فيه هو حساب ديال الشرفاء، هو قبطان القباطين الربانية، ما عنده علاقة لا بالشرك ولا بكذا، ولي من اولياء الله. وكنقولوا فاولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مولاي عبد الله الحسابات اللي كيدوزو فيه الشرفاء، يعني يدوزو فيه الدائرة البيضاء والدائره الخضراء، يعني الخضراء. كيدوز فيه حساب شمهاروش، مولاي احمد، لاله ملكه، حاجة ملكه مولات البيض، لاله ميرا المغاريه، سيدي حمو، البحراويين، يعني ما شاء الله حسابات كاملين كيدوزو في مولاي عبد الله المغار. كيحكم على العوارض، كيحكم حتى على العوارض، هي محكمة ربانية، قليل من الاقل تكون دوز حسابك ودوزو في هذا الوالي، ولا مثلا الشرع ولا تحكم شي عارض، هذا ماشي اي واحد غيكون خديم لهذا الولي الصالح كما كنقولوا. مولاي عبد الله بن مغار زيارته كيفاش كل واحد علاش كيقدر استطاعته يدي، معروف زيارته الشماع، زهر، حليب، كاين ما كيدي والو، كاين كيديش كاع الشمع، كيدي غير الحليب، الزهر، السكر اللي قسم الله. زيارته بالاثنين، الثلاث، الخميس، الجمعة. كاين اللي ما كيعرفش الزيارات ديال اولياء الله الصالحين بصفة عامة، ولكن خصوص مولاي عبد الله هو زيارته خاصها تكون بالاثنين والجمعة. زيارته خاصها تكون بالاثنين والجمعة. مولاي عبد الله كيحكم على عوارض كثيرة، منها العارض كنقولوا جن طيار، منها العاشق، منها، ولكن ماشي زعما غادي تخلطي، غادي صافي غادي تحكم هذاك العارض، لا، خاص يكون عندك مقدم ولا اللي عنده هاد البركة، ولا اللي يخدم هاد الولي الصالح غيجي ويوقف معاك ويحكم لك هذاك العارض. كما كتعرفوا ان الاولياء بس لله الله، بس ناس كيخدموا بحال كنسموهم حنايا محاكم ديال الجن، وتكون هي كتحيد النزاع ما بين الانس وبين الجن. بس الناس ما كتعرفش كيفاش تصور، اول حاجة انك تدخلي كدير على يدك اليمين، ديري واحد 7 دورات ولا 3 دورات، ترحمي على هاد الوالي الصالح. حنا ما كنطلبوش الوالي عطينا شي حاجة كتعطيو الله، حنا كنتباركو من الناس النورانيين اللي فيه هاد الوالي الصالح. كما كنعرفوا اي والي صالح كيكون عنده النورانيين، كيكون عنده حضور على حسب النهار والوقت المعلوم. ملي كدوري 7 دورات كترحمي الوالي كترتاحي. كان عندك شي مس غادي يبان، ما كان هذاك المس يكون خارجي، راه خاص اللي غادي يحاكمه. هاد الانسان هو اللي كيحس براسو، ما يقدرش شي حد الاخر اللي غادي يحس بك، من غير كان معاك معالج هو اللي غايقول لك شنو كاين، واش تحاكم هذاك العارض، واش تحاكم هذاك المس. او كاين عاوتاني ما كيجيش غير بالضرورة العوارض، كاين كيجي عنده مثلا الشرفاء، عنده الفقيه، عنده مولاي حماد، عنده الحاجة ميرا، عنده حاجة ميرا، كيجي كيدير الزيارة ديالو وكيمشي بحاله. كاين اللي كيدوز فيه حساب البحراوه، كاين اللي كيدوز فيه حساب الكحل، كاين اللي كيدوز فيه سميتو. كما كنعرفوا مولاي عبد الله راه ولد عم مولاي ابراهيم، يعني بزاف الناس من هذا المنبر. اللي ما مشاتش مولاي ابراهيم وما كتبش لها تمشي مولاي ابراهيم، راه تقدري انك تزوري مولاي عبد الله النقار، راه زيارته هي ما شاء الله. كتشوفوا هذاك القبر اللي حدا سميتو، هذا القبر اللي فيه زوجة مولاي عبد الله المغار، والقبر اللي حداه هو فين دفون مولاي عبد الله المغار. كما قلت لكم هذا هو الموضوع، عطيتكم الزيارة ونهارات كتكون، كيفاش كتكون الزيارة، وشنو العوارض اللي كيتحاكموا في مولاي عبد الله المغار. كنطلبوا الله ان شاء الله انا مشيت شي والي صالح نصور لكم ونقول لكم شنو الحساب اللي كيدوز في هذا الوالي، لان بزاف الناس كيسولوا على الاولياء الله الصالحين واش ممكن نزورها، وشنو الحساب اللي كيدوز فيها، ونهار نمشي ونهار شنو كندي. انا بحول الله انا عطيتكم كما كنقولوا ما يفيد، ان شاء الله تكون تستافدوا مني، ان شاء الله تكون المحتوى ديالي اللي كنحط لكم كيعجبكم. واي خدمات روحانية تواصلوا معايا، راه كاين النمرة ديالتي غنحطها لكم. ومرحبا الف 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 مرحبا، اي استشاره بالطبع مرحبا والف مرحبا، وتبارك الله عليكم والله يسهل عليكم.